Bons acteurs ما شاء الله عليهم، تاع سينما، تاع افلام، وعلى لاباس بهم. C'est un manque de scénario. مال كاين بزاف ممثلين راهم ما خدموش، عندهم 4 سنين، 5 سنين، 6 سنين ما همش خادمين. Parce que علاه؟ ماشي هما اللي ما همش يخدموا، ما كانش les productions، ما كانش les productions، ما كانش les productions. لا، ما كانش سيناريو، ما كانش سيناريو. اني نقول لك اني 4 اعوام راني نشوف نفس السيناريو، نفس السيناريو، حاجة برك اللي تتبدل فيه، هذا ما كان. لماذا؟ علاش؟ وين راكي؟ ربما الخلل هنا وين يكمن؟ انا قلت لك c'est un manque de scénaristes، y a pas de scénaristes، y a pas de scénaristes. وعلاه ما عندناش des scénaristes؟ Je ne sais pas، je ne sais pas. يبقى السؤال مطروح. يبقى السؤال مطروح. Est-ce que هما ils veulent pas proposer le produit ديالهم؟ Est-ce que حنا on n'accepte pas d'autres scénarios؟ Je ne sais pas. كاين بالك اشكالية طابوهات. ربما اليوم لما تجي scénariste، jeune scénariste، تجي تطرح العمل تاعك، لكن بالك العمل تاعك يشكل طابو في المجتمع الجزائري ويتم رفضه. لا، هذه يعني je suis d'accord avec toi. هذه حاجة parce que حنا الجزائر عندنا غير طابوهات. يعني même تحب انت تقترح عليهم امر، تقول لهم راني حاب ندير فيلم هكذا، يكون هكذا، يقول لك لا لا، c'est un tabou pour l'Algérie. وعلاه c'est un tabou pour l'Algérie؟ وعلاه ما كاش des tabous pour le monde entier؟ وعلاه en Syrie on voit tout، en Turquie on voit tout، sauf en Algérie؟ ما نروحوش بعيد، au Maroc on voit tout، ما كاش طابوهات، en Tunisie كيف كيف. غير الجزائر كي تجي تقترح عليهم موضوع يقول لك non، c'est un tabou، on fait pas ce film، on fait pas ce feuilleton. علاه؟ يا حتى السينما وجدت لتكسر الطابوهات. Mais حنا كممثلين انا نمثلوا وش يصرا في الجزائر، ماناش نتخيلوا. جميل. C'est pas un scénario خيالي، ماناش هو من نجيبوه. الواقع. هو من الواقع. حنا واش انا نخدموا en tant qu'acteur et actrice، انا نخدموا حكايات من الواقع، واش هو عايش الشعب الجزائري، هذا ما كان. Je me demande علاه يديروا لنا هادو les tabous، ما لازمش نديروا هكذا، alors que الشعب الجزائري كامل على بالو واش كاين في الجزائر. جميل. ربما في عجالة، يعني بسرعة، في دقيقة، هناك عمل جديد أنت بصدد تصويره، وهو للمخرج بشير سلامي بعنوان قلوب تحت الرماد. ربما حدثينا شوية على هذا الفيلم. قلوب تحت الرماد هذا c'est une belle histoire، ça parle de tout، ça parle على la société algérienne واش عايشه، على الطلاق، على الدراري وش يصرى لهم مور ما طلاق بين الزوجين، la drogue، le trafic، de tout. يعني كل الآفات اللي يعاني منها المجتمع الجزائري. Voilà، voilà. وانا الدور ديالي في هاد خرجت من كيما نقولهم انا من الحالة تاع قاعدة في الدار. هاد العام خدمت دور واحد اخر هو المحاميه. جميل. Voilà، المحاميه، كان عندي دور كبير في هاد المسلسل. المحاميه، كانت عندي وعندي une histoire d'amour، voilà، بين كان عندي صديق كان يقرا معايا وتحبينا، ومن بعد تفارقنا، ومن بعد عاودنا ولينا بعضنا. C'est une belle histoire quand même، وسفرينا les deux côtés على جال ولادنا. هو عنده ولاده من جهة واحدة اخرى، انا عندي بنتي من جهة واحدة اخرى. كيفاش باش نعاودوا نتلاقاو؟ Parce que رفضوا ولادو، رفضت بنتي، c'est un peu difficile، c'est un peu. ربما ثلاث اسئلة في اجابه بكلمه، يعني بكلمه واحدة. ربما معظم الفنانين الممثلين اليوم متعددي المواهب، يعني هل تفكرين في ولوج عالم الغناء؟ Non spécialement، لا لا، نقعد في السينما. ما هي ربما أهدافك من؟